صباح الورد، صباح الطاقة الإيجابية. البارح درنا واحد الفيديو كيتعلق بترطيب البشرة بعد فصل الصيف. انتظروا في القريب إن شاء الله فيديو أو روتين يومي للبشرة بعد فصل الصيف. نتمنى تكونوا شاهدتوا الفيديو وهذا الاخير، وضعوا لي التعليق ديالكم بخصوص الفيديو، بخصوص الوصفة، واش درتوها واش لا، شنو بغيتو من الفيديوهات مستقبلا. نتمنى نبقاو دائما على تواصل. وهذه هي الوصفة اللي حضرناها البارح، وتعتبر وحده من السلسلة ديال الوصفات اللي غادي نبقاو نقدموهم دائما، خاصة للسيدات فوق سن 40 و50 يحتاجوا لترميم البشرة ديالهم. كذلك بعد فصل الصيف البشرة كتعرض للجفاف. اذا هذه وحده من السلسلة ديال الوصفات، نتمنى تجربوها، تخليو لي نتيجة الوصفة او نتيجة التجربة في التعليق. دمتم في رعاية الله وحفظه.